بما انه اوفر دوز كانت عن الشخير وعرفنا السبب ليش نحن ما بنصحى على صوت شخيرنا، رح نعرف اكثر عن هالحاله وهل هي مرضيه ام طبيعيه مع الدكتور اسماعيل علي، اختصاصي بامراض اذن انف حنجره. اهلا وسهلا فيك دكتور. اهلا فيكم. اهلا وسهلا فيك دكتور. اهلا فيكم، مرحبتين. دكتور، بما عم نحكي على الشخير، هلا امتى ممكن نحن يكون نطلق عليه انه هو حاله مرضيه سواء عند الكبار ولا الصغار؟ الشخير بالتعريف هو صوت الجش بينطلق اثناء النوم نتيجه اهتزاز الهواء بالانسجه الرخوه الموجوده، سواء كان بالتجويف الفموي البلعومي او بالفم نفسه او حتى اسفل من الفم. طبعا كلياتنا بنشخر، يعني مو كلياتنا، يعني بدك تحكي 99% بيشخر، بس مو الكل بنعتبره حاله مرضيه. لو بصير حاله مرضيه لما بصير بياثر على وظائف جسمنا العاديه. مثلا نحن ناس طبيعيين ما بنشخر بالايام العاديه، حاله تعب معينه، مثلا عشاء ثقيل ليله، مثلا كبر بطننا شوي، مثلا تعشينا، كنا مرهقين رياضه مسائيه، ارهاق قبل بيوم، وضعيه نومنا غلط، بنشخر فيها. بعدين بيعطي الدماغ امر معين انه لا نغير وضعيه نومنا. تمام. لما بصير شخير هو شغله دائمه ومستمره، هو بنعتبره حاله مرضيه. تمام. دكتور، ممكن يكون مترافق مع بعض الامراض، واذا كانت هي الامراض فشو هي؟ شو اسبابها؟ فيك تحكي لنا اكثر عن الموضوع؟ الشخير طبعا هو حاله مرضيه بحد ذاتها، مرض، ما انه حاله طبيعيه او حاله اعتياديه او حاله تشخيصيه. اسبابه متعدده، نبدا طبعا من موضوع التنفس الانفي. عندك الحاجز الانفي الوتره، ضخامه القرينات، المشاكل الانفيه، مشاكل الدسام الانفي، تضيق الفتحات الانفيه الخلفيه، العمليات السابقه، الوظيفه الجيبيه، اذا كانت فتحات الجيوب هوايه بشكل صحيح او غير صحيح، وظائف الاشعار الانفيه، كلها بتاثر على الوظيفه التنفسيه الانفيه. نحن بنعتبر المستوى الانفي للشخير. المستوى الثاني للشخير هو المستوى البلعوم الانفي. بالبلعوم الانفي في عند الاطفال ما يعرف بالادينويد او الناميات، طبعا الناميات غير القرينات الانفيه طبيا، بتكون منضخمه عند بعض الاطفال بتعمل له شخير. عند الكبار بالسن لما بنلاقي او بنجد سبب بالبلعوم الانفي لمشكله للتنفس، بنفكر باسباب اخرى قد تكون غير سليمه. طيب، المستوى الثالث للشخير هو مستوى التجويف الفموي. قد يكون قاعدة اللسان عريضة، وقد تكون اللوزات كبيرة، وقد يكون اللهات طويلة، وقد تكون السويقات اللوزية طويلة، قد تكون السويقات الحنكية طويلة، وقد يكون جدار البلعوم الخلفي هو المرتخي أو عليه نحن بنسميه تسمكات معينة. بننزل لمستوى أكثر، مستوى العنق، مثلا في عندك الكتل الرقبية، في عندك الغدة الدرقية، في عندك حتى اللغلوغة اللي بنشوفها، هاي الدخن المزدوجة كمان بتأثر علينا، إنه هي بترجع تضغط بفعل الجاذبية أثناء النوم على الجدار على الطريق الهوائي، فبتسبب تضيق فيه. وبننزل شوي لتحت، طبعا بننزل على مستوى الحجاب الحاجز، البطن والشخير والوزن الزائد، طبعا كلياته بيعمل لنا شخير. طيب، هلا بما عم نحكي على الوزن الزايد، ليه دائما في ارتباط بهالحاله انه واحد عنده زياده وزن لازم يشخر، سواء عند الاطفال او حتى كبار السن؟ مزبوط كلامك 100%. الترسبات الشحميه نتيجه زياده الوزن بتكون اول شيء بالبطن، وبتكون بجميع المسافات الفراغيه الموجوده بجسمنا. تمام. البطن اول شغله بياثر على الحجاب الحاجز، فعم نضطر عضله الحجاب الحاجز تشتغل اكثر لتعود الأكسجة والتهوية الجيدة. بننتقل للمستوى الآخر، مستوى الحنجرة. في عندك مسافات فراغية بتأمن جريان الهواء الصحيح بالرغامة. الرغامة تضيقت بفعل تراكم الشحوم على المسارين فصارت أضيق. وبنحكي أكثر كمان عن مستوى البلعوم أو حتى عن مستوى أسفل البلعوم بشوي. تمام. دكتور، بنلاقي نحن لما بنكون قاعدين ويكون في مثلا حدا سواء طفل او كبير نايم وبلش يشخر، بتلاقي اهله بيقول لك اقلبوه مشان يعني ما عاد يشخر، بيخافوا من موضوع الشخير. عن جد هو الشخير له مضاعفات او لا؟ طبعا. ليش بيقولوا له قلب له وضعيته؟ مشان نخلص من موضوع الجاذبيه، الجاذبيه عم تخلي كل الانسجه تنزل لورا على الطريق الهوائي، فنحن بنقلب الوضعيه مشان نخفف الضغط الانسجه على الطريق الهوائي. طبعا اكيد الشخير موضوع كثير مهم، موضوع خطير، موضوع لا يستهان فيه. عند الاطفال مثلا ما فيك تتركي طفل عم يشخر، لانه هذا الشيء راح ياثر على اول شغله على موضوع شكله الوجهي، يمكن يغير له يسبب له تشوهات فكيه، سواء تقدم الفك، سواء تضيق الانف، تغير بالدقن، تغير بالنطق حتى عنده. بعد فتره من موضوع الشخير بصير حتى العضلات التنفسيه عم تتعب عنده، بصير القلب راح يشتغل اكثر، في شيء اسمه الامراض القلبيه الرئويه نتيجه العمل القلبي المستمر لضخ الاكسجين.
دكتور هلا كنا شوي عم نحكي انه الاطفال اذا في لهم شخير مغير لهم وضعهم، فخليني اروح لسؤال انه نحن فعلا لحتى نعالج قصه الشخير، انه اذا غيرنا وضعنا ممكن نعالجها، ولا بيقولوا انه والله انت عندك عم تنام على ظهرك، نام على جنب، نام على بطنك، فهل هالشيء صحيح سواء عند الصغار والكبار؟ مثل ما حكيت لك قد تكون حالة الشخير هي حالة مؤقتة بحياتنا، يعني مثلا طفل لسبب معين محتقن أنفه منشح شخر شوي بنغير له وضعيته، الهدف من تغيير الوضعية هو تخفيف ضغط الأنسجة على الطريق الهوائي اللي عم نحكي عليه قبل شوي. معناتها حتى لو عنده زياده وزن وهو بينام على ظهره كمان لازم يغير بهالحاله. تماما كمان ممكن نفس يستفيد، السبب. طبعا انت عم تحكي عن شغله طارئه، عم تحكي عن شغله مؤقته او شغله معروف سببها هي الوزن، تمام. اما في اسباب اخرى للشخير مثل ما حكينا ضخامه الناميات او الاوزان عند الاطفال لازم يلتقى لها حل، يعني عمل جراحي للطفل بيستفيد منه كثير. هذا ما بيأثر عليه اذا غيرنا الجهه، حتى عنده ناميات طبعا حتى ما لو هيستفيد، بيستفيد طبعا بيستفيد بشكل مؤقت كثير، بس بيرجع بيستمر بشخيره حتى لو غيرتي له وضعيته، فانت عم تلاقي له حل مؤقت هون للحاله اللي هي الشخير المؤقت او الشخير الدائم. تمام. معناها دكتور نحن هيك ما فينا نعتمد بس على تغيير الوضعيه كحل مؤقت، غالبا بدنا نلجا للامور الجراحيه او العلاج الجراحي، ولا في علاجات اخرى؟ في حال كان الشخير مؤقت تغيير الوضعيه هو يكون الحل، اما في حال الشخير الدائم فالحل هو طبعا تدبير علاجي، والعلاج قد يكون دوائي وقد يكون جراحي. مثلا اذا فيك تعطينا اذا كان بعض الادويه بنبحث عن السبب مثل ما حكينا، بنبحث عن مستوى الشخير، في ناس مستوى الشخير تبعهم موجود فقط بموضوع الانف تبعهم، بيعملوا مثلا عمليه اصلاح لانحراف فتره او فتح للجيوب الانفيه بتحسنوا بشكل ما بنحكي 100%، بنحكي على 95%، هي نسبه طبيا ممتازه. تمام. المستوى الثاني قد يكون في عندك تراجع اللسان، طبعا تراجع اللسان اما بسبب ضخامه قاعده اللسان او بسبب عدم ارتكاز العضله الذقنيه اللسانيه اللي بتدفع اللسان نحو الامام، بيكون ارتكازها غلط. كمان له علاج معين، بتنزل على مستوى العنق، اذا عندك كتل عنق او كيسه درقيه لسانيه او درع، كله لازم نلاقي له حل. دكتور بدنا نصائح اخيره للاشخاص اللي معهم شخير، كيف لازم يعالجوا، شو لازم يتصرفوا، شو لا يعني يروحوا لعند الطبيب، هاي الادويه، بدي يعني نصائح بشكل عام. اول شغله بيعملها الشخص اللي بيصاب بالشخير يحدد حالته، هل هي حاله مؤقته او حاله دائمه. تمام. الحاله المؤقته بيترك حاله تحت المراقبه فتره، بعدين اذا استمرت بيراجع عند الطبيب. اما اذا حاله مستمره او مزمنه طبعا لازم يراجع الطبيب باقرب فرصه بحياته، ممكن يكون مشغول بحياته ما راجع الطبيب. صحيح. بس لازم يلاقي طبيب مناسب لحالته باقرب وقت معين. الطبيب هو بيدبر الحاله حسب الحاله، مثل ما حكينا قد يكون علاج دوائي وقد يكون جراحي. في عندنا حالات ما بيستفيد منها المريض لا طبيا ولا دوائيا، حالات نحن بنسميها قصور تنفسي، وهي علاجها في شيء اسمه جهاز السبابه اللي بينحط جهاز كهربائي بيعطي اكسجين بضغط عالي، بيأمن اكسجين كافيه للدماغ والجسم، لكن هذا الشيء له تاثيراته الجانبيه اهمها جفاف الانسجه بالانف او بالفم. شكرا كثير لوجودك معنا اليوم دكتور ولمعلوماتك. شكرا لك.